طبعا لوحة وابوذيات بما انه دقيقتين. راح اودي لك سوالف عطشن على اذنك لحد ما اذنن. راح اودي لك سوالف عطشن على اذنك لحد ما اذنن. نشف ريج جدامهن قد المشو ما حد عرفهن من نجن. عثرن بكلمة ندور طاحن على ثار هجرك شمن وداعك بجن ورجعن مطبق حزنهن ما حجن. عيوني ما ترى لكن ترى باجفة ودورت لقلبي ترابا ألا يا ليتني كنت ترابا وشوفك أثر هجرك طبع بي. ولون بيدي لسان الهجر إيصاح يصيح وما أقل للناس إيصاح هجرتني رغم أنا وياك إي صح رحلت حنت بكت ردت علي. الله صح لسانك صح لسانك. يعني كنا نتمنى كان عندنا وقت اكثر. أكيد. حتى نسمع هذا الصوت الجميل. كنت منورنا في صباح الخير يا رب. تكون دائما منورنا ان شاء الله. شكرا لك صادق العقيلي. شكرا لكم وشكرا للعراقيه ولكادرها وللجمهور الكريم. نعم شكرا جزيلا. اذا مشاهدينا الاحبة هذه انتقاله الى موجز الاخبار مع الزميلة.